السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة إن شاء الله تقريبا بعد ساعتين من دلوقتي سيتناول جلالة الملك محمد الثالث طعام الإفطار مع ضيفه السيد رئيس الوزراء الأسباني بيدرو سانشيز. في تصوري أن هذه الزيارة اللي بتمتد ليومين، النهاردة إن شاء الله والغد، هي بداية لصفحة جديدة من العلاقات. بالتأكيد تم غلق الصفحة القديمة التي تمتد يمكن لأكثر من قرن ونصف، من عام 1885 حين احتلت أسبانيا الصحراء المغربية، حتى مؤخرا حينما أقرت أسبانيا بأن المشروع أو مشروع الحكم الذاتي اللي الدولة المغربية قدمته سنة 2007 لسكان الصحراء هو المشروع الأنسب والأمثل ولا غيره المناسب لسكان الصحراء اللي الدولة المغربية تقدمه لهم. إذن هذه الزيارة بتصوري أنها بتمثل انتهاء لصفحة قديمة وبداية صفحة جديدة. صفحة قديمة كان فيها محتل ومستعمر وبيرفض يعني الاعتراف بالصحراء المغربية، وصفحة جديدة ستقوم على التعاون البناء بين الدولتين. النهارده إن شاء الله هنتعرف على الصحراء المغربية، جغرافيتها، الموارد الاقتصادية الموجودة فيها، تقاليد وعادات سكانها، المساحة، الموقع الجغرافي، البوليزاريو ونشأتها، والدماء الزكية التي بذلتها المغرب لاستعادة أرضه أو كل شبر من أرضه، ألا وهي الصحراء المغربية. فأهلا وسهلا بكم. تعد الصحراء المغربية امتداد طبيعي جيولوجي وجغرافي للأراضي المغربية، وهي تقع الجنوب الغربي أو في الجنوب الغربي من المملكة، يحدها شرقا دولة الجزائر وغربا المحيط الأطلسي، ومن الجنوب دولة موريتانيا. مساحة الصحراء تقريبا 266 ألف كيلومتر مربع، أي ما يعادل أو يوازي مساحة 4 دول عربية هي البحرين والكويت والإمارات وتونس. السكان الصحراء حوالي تقدر بعض المصادر أنهم حوالي 500,000 نسمة، يعيش معظمهم في مدينة العيون. المجتمع الصحراوي معروف بطبيعته، بعاداته، بتقاليده، حتى بطريقة التفكير بتاعته، أيضا في الملبس، في المأكل، في المشرب، وأيضا في الاحتفالات، فضلا عن الكرم اللي معروف أو مشهور به أهل الصحراء، وأيضا الضيافة، وحتى وسائل الترفيه ومكونات المسكن يتميز أو تتميز بها منطقة الصحراء. الصحراء للعلم غنية بشكل كبير جدا بالثروات الطبيعية، مثلا الثروة الحيوانية موجودة في الصحراء، تتركز في منطقتين، المنطقة الشمالية والمنطقة الوسطى، حيث تربى في هذه المناطق. أيضا الصحراء غنية بالثروة المعدنية، ففي عام 1947 تم اكتشاف أكبر منجم للفوسفات في العالم باحتياطي حوالي 10 مليارات طن في منطقة أو في منجم بوكرا. وأيضا يقول الخبراء أنها منطقة واعدة كذلك لاحتمالية ظهور النفط والغاز الطبيعي في الصحراء. أما نتكلم بقى عن الثروة السمكية، ما شاء الله الصحراء لها سواحل مطلة على الأطلنطي بطول حوالي 600 كيلو، ممتدة على الأطلنطي، تنتج حوالي ما يوازي أو ما يعادل 2 مليون طن من الأسماك بأنواع تبارك الله متعددة ومختلفة، أكثر من 60 نوع من الأسماك. لما نتكلم بقى عن السياحة في الصحراء المغربية، فخد عندك تبارك الله يعني مقومات كتيرة جدا
تجعل من الصحراء منطقة جاذبة للسياحة العالمية، في شواطئ ممتدة كبيرة جدا وطويلة جدا في مدينة الدخلة، في عندي مناظر خلابة، في عندي أيضا مناطق أو مواقع للاستجمام البحري منتشرة، أيضا في واحات جميلة جدا كواحة مثلا المسيد وبحيرة نيلة وخليج خنفيس، وأيضا الشلالات تجعل من الصحراء زي ما قلنا منطقة جذب سياحي رائعة جدا ومستقبل واعد للسياحة. هنعمل كده إطلالة سريعة على أهم محطات الصراع السياسي على الصحراء. 1884 بدأ الاستعمار أو استعمرت أسبانيا الصحراء المغربية، اللي وقتها قلنا كان بيسكنها قبائل تمتد يعني تاريخيا مع الدولة المغربية. أيضا في عام 1934 الصحراء أو أسبانيا تعتبر الصحراء إقليم أسباني يحمل اسم الصحراء الأسبانية. في عام 1957 المغرب يطالب بأحقيته، طبعا بعد ما استقال المغرب خد استقلاله، بعدها المغرب يطالب باستقلال وأحقيته أو استقلاله يعني وأحقيته بالصحراء. حرب الرمال بين الجزائر والمغرب سنة 1964. سنة 1965 الأمم المتحدة تطالب أسبانيا بإنهاء احتلالها للصحراء المغربية. سنة 1973 إعلان تأسيس جبهة البلوزاريو بدعم للأسف من المخابرات الجزائرية. سنة 1975 العاهد المغربي الملك الحسن الثاني يرحمه الله رفض أو يرفض قرار محكمة العدل الدولية في لاهاي الخاص بحق الشعب الصحراوي في تقرير مصيره، بل ويعني يضرب أكثر من عصفور بحجر واحد، وإذ يطالب الشعب المغربي بالمسيرة الخضراء. سنة 2007 جلالة الملك محمد السادس يعلن المبادرة أو مبادرة الحكم الذاتي لسكان الصحراء تحت السيادة المغربية. بدءا بقى كده من 2020 حتى الآن تقاطرت الدول العالم يعني بالمبادرة بإعلانها أن الصحراء مغربية، وشفنا احنا في عام 2021 أن لما أعلن دونالد ترامب أن الصحراء مغربية، وأيضا دول عربية كثيرة جدا وإفريقية وأوروبية أقامت قنصليات لها في الصحراء. بعد ما شفنا السرد البسيط عن الصحراء وقيمتها وأهميتها والتاريخ الصحراء، حابب بس يعني أنهي وعلى شيء مهم جدا. زيارة النهاردة سيادة رئيس الوزراء الأسباني بتحمل مجموعة من الدلالات. الأولى أنه لا يضيع حق وراءه مطالب. المغرب كان مؤمن بحقيته بصحرائه، ومن ثم صابر وكافح وجاهد حتى تقريبا اعترفت معظم دول العالم بأحقيته في صحرائه. هذه من الناحية أو النقطة الأخيرة اللي حابب أتكلم فيها، وهي أحمس في أذن القادة في الجزائر: عليكم أن تركبوا أو تلحقوا بالركب. العالم كله النهارده اعترف خلاص بحقية المغرب في صحرائه، فلماذا العناد ولماذا الإصرار على القطيعة؟ الشعبين متجاورين، شعبين عربيين مسلمين تربطهما علاقات وثيقة وقديمة منذ الأزل. ومن ثم أتمنى على حكام الجزائر أن يستمعوا إلى صوت العقل ويركبوا أو يلحقوا بالركب ويفتحوا الحدود ويقيموا علاقات طيبة ويوقفوا مدهم أو يعني دعمهم المادي والمعنوي للانفصاليين من البوليساريو. أتمنى أن تكون الحلقة قد عجبتكم. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.